هذه الاشياء اللي اخذتها امبارح، لسه حتى ما سويت لها محل. okay اخذت هذا ال shoes عشان انا shoes ابيض. شوفوا قلتوا لي لا عندك يا دودو shoes ابيض، عندي دودو، عندي دودو شو، عندي shoes ابيض بس مخلوط، يعني في لون تاني بس هذا ابيض. okay اخذته من New Balance. هذول الشوزات صراحة تبعهم بحبهم، عندي منهم كثير لانهم مريحين. okay اخذت هذه، شوفوا حلو صح. اليوم انا معزومة، راح مع زميلتي هي واصدقائها على مكان حيوانات، راح اشوف حيوانات. okay ما بعرف مفترسة ولا حيوانات cute، ما بعرف صراحة. بسم الله عليكم، بسم الله عليكم، وش في راسكم؟ تمام انتو بخير؟ المهم ممكن البسها اليوم، ما بعرف شو رأيكم؟ okay انا لقيت هذا البرفان عجبني، في برفان تاني عجبني بس لقيته out of stock. okay تعرفون انا بحب البرفانات، خلاص تصيروا تقولوا لي كذا او كذا. المهم شوفوا انا دخلت عشان اشتري شنطة، بعدين ما اقتنعت كتير بالشنط، رحت اشتريت شنطة من فيديو. يعني بتعرفوا انه سبحان الله اكثر الشنط اللي عندي من ديور، ما بعرف بحب ديور، احسها حلوة عملية، ما اعرف. ف دائما لما اشتري الشنطة اللي تعجبني تكون من ديور. okay شوفوا بس على فكرة كم برفان بشتريها في المحل وتعجبني، اجي احطها بالبيت بحسها مو حلوة، بس حلوة، لا لسه حلوة. تعرفوا ريحتها تشبه ريحة Boss. والله في وحدة Boss كنت استعملها زمان في المغرب، Boss Pink، احس نفس الريحة. okay هذه شو تاني؟ اخذت اشياء كثيرة. اخذت هذا، شوفوا على اللبس بجنن. okay شوفوا كتير. okay شوفوا كتير ال details تبعه حلوين. اخذت هذا، هو شوي oversize، انا بحب ال oversize. اخذت هيدي التنورة، شي يوم البسها لكم live، اذا عندي شيء البسها لكم live. حسيت هذه، دقيقة اوريكم، هذه تلبس مع جوارب في يعني يا اسود يا الجوارب هذول اللي بيكونوا لونهم نفس هذا اللون، نفس هذا اللون، تمام، او بني. احس مرة بتجي يعني هيك مرة wow، بصراحة حبيتها، اخذتها. وانيقة على اللبس، بتبان كتير class، حلوة. okay اخذت هيدي الشنطة لانه صراحة عجبتني في مسكتها هيك، وكمان لونها حسيته حلو مع هادي. okay okay البارح صار البنات يقولوا لي لا انت عندك هذا اللون، بس هذا هادي مو نفس اللون. شوفوا هلا بنشوف مع بعض، مو نفس اللون، هذا بارد غير هيك style هذا.